اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام البنات، كراكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. اللي ما بديت معكم الفيديو بالصلاة على النبي، صلوا وسلموا عليه البنات. وهنايا جيت انا درت الفطور تاعي، درت خضرة مفوره، وانا رحت ندير الفطور والعشاء تاع بنتي سيليا. درت morceau صغير تاع الدجاج مع كابويه الحمراء، كمية لاباس بها، باش ندير فطور وعشاء. وما مرقتهم بالماء، وندير رشه خفيفة تاع الملح ونخليهم يطبخوا حتى اللي ينقص كاع داك الماء وطيب الخضرة والدجاج تاعي. انا toujours ندير لها فطور وعشاء ولا عشاء وفطور هكا باش نكون à l'aise. هنا البنات بعد ما طابت الكابويه والدجاج تاعي، رحت درت deux portions تاع فروماج وضربتهم بال mixeur، درت لهم شوية تاع زيت زيتون. كيما راكم تشوفوا راه دارت لي طبسيها تاع الفطور، و la boîte هذه نديرها في الفريجيدير تاع العشاء. قلت لكم انا toujours ندير هكا، يا اما ندير فطور وعشاء يا اما ندير عشاء وفطور، هكا باش نكون à l'aise من جهتها. surtout هاد la méthode ننصح بها الانسان اللي يخدم. من بعد juste ما كملت فطوري وفطور تاع بنتي، رحت ندور على la chambre تاعي، كنت باغية نيطوايها شوية ونبدل شوية الديكور تاع la coiffeuse. شوفوا هاد ال paire de draps هادي شريتها على واحد ال page، دوك نخليها لكم le lien تاعها في صندوق الوصف، ونوري لكم la page تاعها في فيسبوك. ما عندهاش page تاع انستغرام، سقسيتها قالت لي ما عنديش. راهي دايرة promotion شابه. هاد ال paire de draps فيها 6 pièces، راهي دايرتها ب 240 mille، وعندها تاني واحد اخرين تاني شابين تاع 350 mille. هي ال maximum كاع الغاليين فيهم دايرتهم 350 mille. تاني عندها تاع place. شوفوا شيرات شحال شباب ال drap هذا، plus فيه les couleurs تاع الصيف. انا على كل حال عجبني، même عندها plein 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 de modèles. دخلوا الصفحة تاعها في الفيسبوك ولا كونتاكتيوها في الرقم تاعها، غادي نخليه لكم تاني في صندوق الوصف. شوفوا كيفاش جاني البنات، بدل كاع النظرة تاع la chambre تاعي، وتاني ال qualité تاعها شابه بزاف. غسلي ونشري وفرشي، voilà ما تكمش. هذه هي الصفحة تاعها البنات، مايا شوبينغ. شوفوا les modèles اللي راهم عندها، les couleurs بزاف شابين. قولوا لها juste جيناك من عند قناة يوميات وتدابير ام سيليا حكيمة، تتهلا فيكم. بس درت لكم promotion، قالت لي ندير promotion للعرايس، تدو عليها deux draps تاع 240 mille، تحسب لكم 450 au lieu 480. وثاني ما تيزيتيوش البنات، ننصحكم نكونسيكم تزوروا هاد la page. ومن بعد هنا شيرات، شوفوا كانت la coiffeuse تاعي chargée بزاف au point وين كرهت كاع نشوف فيها. donc ال cosmétiques كاع اللي كانت عندي فوق la coiffeuse خويتها، درتها في ال tiroir تاع ال table de nuit اللي حدايا parce que نستعملهم. وهنا خليت غير حاجة خفيفة، خليت les pinceaux، هذا ال lipstick اللي نديره كل يوم، غيسيل تاني اللي نديره كل يوم، والبارفان تاعي اللي نديره، وتاني déodorant. وخليت الماء الورد parce que نستعمله كي نديماكي بيه، ولا des fois نخدم des masques بيه، تسمى نستعمله presque يوميا. شوفوا شريت هذا lipstick هذا تاع la marque ارفيا، هاد la marque بزاف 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 شابه. هذا lipstick en même temps مرطب شفاه، مخدوم بمواد طبيعية. ننصحكم تجربوا هاد الماركة في كاع ال cosmétiques وتردوا لي الخبر. شوفوا هنا النتيجة النهائية شيرات كيفاش جات. انا حسيتها تبدلت الحمد لله. ومن بعد شيرات بعد ما فطرت ودرت la vaisselle، رحت نوجد معكم حاجة القهوة تاع العشية. شوفوا الحمان هذا ما نجي نشرب قهوة في العشاء، في العشية plutôt. صاي الدعوة راهي مخلطه عندي. juste كل خطره نديرو لاتاي، خطره نديرو تحلية، خطره. ناكلو les glaces كل خطره كيفاش، parce que vraiment الحمان. هنايا الشيرات رحت ندير crème au citron parce que نسحقها، بغيت ندير tiramisu au citron mon neige. هنايا كيما شفتوا درت زوج حبات بيض، كاس تاع ولا كيله تاع سكر مع كيله تاع jus de citron، درتهم فوق النار وقعدت نخلط حتى تقالوا لي. من بعد جبت ملعقة صغيرة تاع زبدة ولا مارغرين ولا وذوبتها معاها. هذه الكريمة اللي نديرها من الفوق تجيب ذوق القارص بزاف بنينه. هنا نحكم الكريمة تاعي نديرها في récipient ونخليها en contact مع ال papier film هكا باش ما ديرلناش هذيك la croûte من الفوق، ونخلوها تبرد de côté. ولا بغيتو تدخلوها للثلاجه دخلوها للثلاجه كيما بغيتو. هاد التحلية تجي بزاف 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 بنينه، ننصحكم تجربوها البنات. voilà كيما راكم تشوفوا هنايا خليتها en contact مع الكريمة هكاك باش ما ديناش هذيك la croûte من تما، ونروح نديرها في الثلاجة ولا خلوها de côté. وهنا نروحوا للكريمه الثانية اللي غادي نديروها في وسط les boudoirs تاعنا. نحكمو هنايا كيله من بودره الشونتيي ونحكمو نص كيله، انا ما درتهاش كاع نص كيله هذيك وما درتهاش كاع تاع الماء بارد يكون من الثلاجة، من الافضل هكاك باش تطلع لنا la crème غاية. نضربوها حتى نحسوها طلعت، ومن بعد نروحو نزيدو لها هذاك ال yaourt ال crémeux، هذاك ياغورت قشدي voilà بذوق ال citron بزاف بزاف déjà وحده بنين. voilà هنايا طلعت غاية الشونتيي، ونروح نزيد الثلاث علب تاع الياغورت بذوق الليمون. شوفوا شيرات، الى عجبكم les vidéos من هذا النوع خلوا لي في les commentaires وندوموندي منكم حاجة. الله يخليكم كي تشوفوا الفيديو الله يخليكم خلوا لي j'aime شباب هكا باش الفيديو تاعي يطلع ويخرج لبزاف ناس ويقدروا يتفرجوه بزاف ناس. الا بغيتو تعاونوني غير بحاجة بسيطة، ولا بغيتو تزيدوا ديروا لي حاجة ما اكثر زيدوا لي commentaire شباب كيما نتوما. هنا يشوفوا البنات بعد ما درت les 3 boîtes تاع الياغورت تاعي، نزيد نعاود نضرب بال batteur حتى نتحصل على كريمة جاية القوام تاعها ثقيل. هذه اللي غادي نحشي بها، نديرها كحشوه بين les boudoirs. voilà الشيره تاني اللي بغات تخدم. شوفوا هنا غادي ندير المونتاج راه باين، خلو عينكم زعما تشوفوا وحدكم المونتاج راه يهضر على روحه. au même temps نحكي لكم على الشركة اللي انضميت ليها، هي شركة ارضية اللي شفتوا les produits تاعها. شفتوا هذاك اللبس اللي وريته لكم، هذاك اللي جاي mat. هاد الشركة شركة تونسية عندها فروع، عندها فرع هنا في الجزائر. هنا هاد البنات يعني تقدروا تشروا المنتجات من عندهم كيما تقدروا يعني تماركيو بلا ما تخلصوا بلا دراهم، التسجيل يكون مجاني. ويعني العمل هذا حلالي بالبزاف، surtout النساء الماكيتات في البيت. لكم راحت لي الهضرة parce que راني concentrée مع المونتاج. bref قلت لكم تقدروا تدخلوا من مدخول شهري غير من المنزل، غير باستعمال الهاتف ولا انترنت وانتي راكي خدمتي. شوفوا انا الشيرات ان شاء الله غادي نحل groupe استقطاب نحطه لكم في الفيديو القادم ان شاء الله. هكا البنات اللي راهم باغيين يدخلوا وينضموا للفريق العمل تاعنا، وهكا ان شاء الله يا ربي ينجحوا دخول البنات. الادمينات هما كما قال لك اولى بالشرح، وهما اللي غادي يعطيكم الشرح الكامل والدقيق وينفعوكم. اللي بغات تنضم وعجبها واقتنعت بالعمل. تنضم فيها بركه. اللي ما قدرتش وما عجبهاش وما اقتنعتش، يعني ما فيها بس، ما فيها والو. voilà، انا عن نفسي راني بديت العمل في هذه الشركة والحمد لله يا ربي، عجبني vraiment، عجبني الحال. en même temps زعما ما غاديش تخسروا، au contraire غادي تشرو des produits. déjà les produits انا نشكرهم على ضمانتي، استعملتهم. من بعد نوري لكم هذيك في اخر فيديو تشوفوا ال crème à main. انا عندي problème تاع ليكزيما، يديا toujours من les produits chimiques ينشفوا لي بزاف. ملي وليت نستعمل هذيك الكريمة في الليل، الحمد لله يديا ما ولاوش يتشقوا لي. جربت تاني dentifrice، bain de bouche تاعهم، واحد المنتوج بزاف بزاف شباب، ما نقولكمش عليه هاد الخطرة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. هذا جربته البنات وجربوه بزاف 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 بنات وعجبهم، ولقاو النتيجة تاعه، لقاو النتيجة يعني فعاله. نتمنى تاخذوا بعين الاعتبار هذه الفكره، وكما قلت لكم كل وحده كيما بغات. اللي بغات تنضم مرحبا، اللي ما اقتنعتش نقولها اختي ان شاء الله ربي يكتب لك رزق في جهة اخرى ان شاء الله. هنا كما راكم تشوفوا الشيرات، تشوفوا التيراميسو تاعي كيفاش جات هنايا. بعد ما مونطيتها خليتها bien sûr تبرد واحد الساعة ولا زوج في فريجيدار، ومن بعد طحنا عليها بصحتنا. جات بزاف بزاف بنينه وخفيفة ومنعشه مع هاد الحمان. نتمنى تجربوا الوصفة البنات وتخلوا لي تطبيقاتكم. دوك نخلي لكم الرابط تاع الانستغرام تاعي، خلوا لي التطبيقات تاعكم باش نشاركهم في المنتدى. ومن بعد هنا شيراتكم، رانا في ايام المباركة عاشوراء، بغيت نبارطاجي معكم عشايا. درت رشته كما شفتوا. bon انا لفت ما لقيتش، قلبت عليه كاع ال marché تاع اللي حدايا هنايا في Grande Terre وكاع المحلات تاع الخضر ما لقيتش اللفت. راكم تعرفوا حنا toujours مع المواسم اللفت يديسبارا، الله المستعان. يعني ماشي حاجة هو بصح ما تجيش رشته بلا لفت، بصح لا غالب واحد يدير كيما قد. حكمت انايا القدرة تاعي ولا الكوكوطه تاعي، درت له الكوكوطه parce que كان راح الحال عليا شوية هكا باش نربح الوقت، يطيب لي الدجاج تاعي بالخف والخضره تاعي تاني طيب بالخف. هنايا درت شوية تاع الدهان مع شوية تاع الزيت، ودرت الدجاج تاعي خليته تقلى bien. ومن بعد زدت البصله تاعي ونزيد الخضر تاعي اللي كانت عبارة عن جزر و courgette، وثاني درت الحمص ورميت العود قرفه. درت les épices اللي كانت عبارة على ملح، سكنجبير، شوية كركم وشوية فلفل اسود وعود قرفه، وخليت البصل تاعي تقلى غاية مع الخضر والدجاج. ومن بعد مرقت وكلاكيت la cocotte تاعي وخليتها تصفر. bien sûr مرقت بالماء حامي باش بالخف تغلى لي القدرة تاعي، و même temps الماكلة تجي حلوة عفوا. اعتذر البنات على الصوت تاعي، راني vraiment عيانه، بصح كان لازم عليا ندير المونتاج باش غدوه ان شاء الله كي تنوضوا الصباح هكا وتكونوا en forme تتفرجوا la vidéo تاعي. هنايا رشت البنات شريتها عند ال boucherie normal، خيروا اللي تكون صفرة ما تكونش بيضة، تشوفوها من يعني تشوفوها parce que يديروها في des sachets transparents، تشوفوها ما تكونش هذيك البيضة الشاهبه. شرو هاد الصفرة ال dorée هادي شروها. هنايا حليتها البنات وكم النوعية تاعها مليحة ما تعجنتش، هادي جات déjà كما قال لك متسيباريها على بعضها. حكمت فنجان تاع الزيت رشيت بيه كاع الرشته تاعي، كما راكم تشوفوا راني نحل بيديا ونسي في كاع الرشته هكا باش كي نديرها تفور ما تتعجنليش. انا نفور الرشته 3 fois، الاولى بالزيت برك، دوك نديرها في الكسكاس تاعي voilà. ودرتها للتفور. وهنايا بعد ما فارت لي البنات عاودت حليتها في الجفنه تاعي. وهنا غادي ندير لها الماء بارد مع الملح، خلطتهم هكا باش الملح ما كشغل ذوبته في الماء باش ما يقعدناش حبات هكاك في الرشته. درت 2 كيلات، يعني 2 كيسان تاع الماء بارد في الرشته تاعنا وهي حامية، ونحلها بالفرشيطه. نسيي كاع نحل وين تكون متكاتله، نسيي نفتحها هكاك بالفرشيطه باش ما تعجنيش كي نعاود نفور. donc هنا غادي نعاودو نفوروها تفويره deuxième. نتمنى شيرات هذه الوصفة تكون تنال اعجابكم. هذه وصفه خاصة بالوسط الجزائري والشرق الجزائري. حنا هنا في الغرب قليل اللي يديرها، ولا كاين اللي يديرها مرقه حمراء، والله اعلم. شاركوني البنات، انا نعرف بزاف هنايا من جيراني اللي يقولوا لي ما نديروش حنا الرشته، والله اعلم. حنا في دارنا نديروها comme حنا قبايل، donc نديرو الرشته. بغيت نفيدكم، كاين بزاف اللي يتشهاوها وما يعرفوش الوصفة تاعها، وتاني pourquoi pas تجربوها، بالك تشوفوها عندي لاول مرة شافوا رشته، ولا اول مرة بغاو يديروها، ولا جات في خاطركم، ولا كشو توحمه، ولا هذه هي الوصفة تاعها. juste زيدوا لفت هنايا شيرت بعد سيد ندخل كاع هذاك الماء في الرشته تاعي ونحلها، نعاود نديرها تفورلي pour la deuxième fois. قلت لكم انا الرشته نفورها 3 fois. هنايا البنات حليت على الكوكوطه تاعي، الدجاج تاعي كان طاب، درت له الدهان من الفوق وغادي ندخله في ال four يتحمر لي غير من الفوق. هنا البنات بعد ما فارت لي deuxième، نجيب الرشته تاعي نعاود نديرها في القصعه ولا في الجفنه تاعي، وهاد الخطرة نشمخها بالمرقه تاعي ب la sauce اللي غادي من بعدها نسقيها بها. قلعت غير غرفيه واحدة ورحت نشمخ بها الرشته تاعي ونحل فيها كما راكم تشوفوا باش نعاود نفورها. اي هنايا plutôt هنا غادي نعاود نشمخها عفوا، غادي نشمخها بالمرق ونعاود نديرها تفور pour la troisième fois. وهنا الا خفتيها تتلاخر لك تعجلك، رشي عليها شوية زيت وزيدي عاودي فوريها la troisième fois. بعد كي تقلعيها دهنيها بالدهن وقدميها. انا هذا هو كان الطبق تاعي تاع العشاء تاع نهار اليوم، كانت اكله تقليدية بمناسبة عاشوراء. ان شاء الله ويغفر لكم يا ربي ويتقبل منا ومنكم سائر الاعمال يا رب. شوفوا هنا المظهر تاعها جاي بزاف يشهي même البنه. الدجاج هنا بعد ما حمرته وديكوريت بالخضره هذيك اللي كنت دايرتها والحميصه والمرقه جات شابه خويتها، الله الله شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ومن بعد البنات بعد ما غسلت الماعين رحت اعزكم الله مع الحمان هذا ضربت فيها دوش، وكما قال لك ونروح نرقد. هذه كما قال لك هذه هي ختام اليوم. هذه هي الكريم انا اللي قلت لكم عليها من ارفيا، وهذا هو ال lipstick اللي درته تاني، قلت لكم بزاف شباب. هنا نبقى لكم تهلاو في روحكم، السلام.